السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد وموضوع جديد. بس قبل ما اتكلم في موضوع فيديو النهاردة، لو كنت لسه مش مشترك في القناة نورني بالاشتراك في القناة واضغط على زر السبسكرايب الاحمر اللي تحت وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وما تنساش المسابقة الشغالة ان شاء الله هيتم السحب فيها على زوج عصافير بادجي البينو عين حمراء هدية اول لما نوصل ل 5000 مشترك. بإذن الله. يلا اشترك في القناة وعلشان تدخل السحب معانا بإذن الله على زوج العصافير البادجي الألبينو الهدية. زي ما انتوا شفتوا في عنوان الفيديو، أول لما العصافير بتفقس أعمل إيه؟ يعني بيض العصافير فقس وطلع الزغاليل بتاعتي، اعمل ايه واتصرف ازاي معاهم واكلهم ازاي؟ لان السؤال ده بتسأله كتير جدا جدا. واحنا قلنا الكلام ده قبل كده، بس بذكر تاني علشان في ناس داخلة جديدة معانا فالكل يستفاد بإذن الله. ان شاء الله النهارده انا جاي افتح على زوج العصافير دوت. صورنا معاه حاجات كتير جدا، صورنا فيديوهات كتير، افضل طريقه للتزاوج واسرع طريقه للتزاوج ما شاء الله. دخلت النتايه للذكر التزاوج معاها على طول، وبدأ بعد اسبوع او 10 ايام بدأت تبيض على طول. وبفضل الله عدى 19 يوم بالظبط. انا كاتب اهو التاريخ وعملت لكم فيديو ازاي بعمل احدد اول يوم باضت النتايه فيه علشان احسب المده اللي انا ابدا احصن فيها. وقلت لكم طريقه التحصين ازاي والفلاجيل والحوارات دي كلها اتكلمنا عليها في فيديوهات كتير قبل كده. النهارده بقى بشاير الخير بدات يا جماعه، وما شاء الله تبارك الله اول زغلول انا سامع صوته في العش. هنفتح العش مع بعض وهنشوفه وهنعرف كل التفاصيل وكل المعلومات اللي احنا هنعرفها النهارده في الفيديو مهمة جدا. علشان ما نخسرش الزغلول بتاعنا او الزغاليل اللي هتطلع بعد كده، ونهتم بيهم ونرعاهم كويس جدا جدا ونعرف نتعامل معاهم. تمام. يلا بينا نفتح العش مع بعض ونشوف الزغاليل اول زغلول اللي طلع معانا. بس قبل ما نبدأ نفتح العش نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ونذكر ربنا كتير ونقول بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ولو كنت لسه ما اشتركتش في القناة نورني يا غالي بالاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد بإذن الله. قبل ما افتح العش برضو عايز اذكركم ان ده العش دوت بباب من فوق وباب من تحت. انا دلوقتي مش هفتح من تحت، هفتح من فوق اسهل لي. قبل ما ابدا برضو افتح العش لازما ان انا اجهز النتاية لوضع الاستعداد، فابدا اخبط على العش كده بحيث ان هي تخرج وما تدهسي الزغاليل. لو انت فتحت عليها مفاجئ هتبدأ هي تدهس الزغاليل. الناس اللي بتشتكي ان الزغاليل الصغيرة اتدهست وماتت، ده بسبب ان انت بتفتح على العش بطريقة مفاجئة، او ان انت عندك زغاليل حجمها كبير او عمرها كبير واصغر زغلول بيدهس من الزغاليل الكبير. وعرفنا نحل المشاكل ديت ازاي في فيديوهات كتير قبل كده. هبدأ ان انا اخبط كده كده النتاية مش هتطلع من العش. انا عندي ما شاء الله النتايات كلها، يعني بص، انت حط لها العش هي تلبت فيه على طول، ما بيخرجوش ابدا الا لازم نفتح عليهم بقى. هنسمي الله كده بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بدأت هي هتخرج اهي ما شاء الله. وادي الذكر اهو ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ده اول زغلول بفضل الله طلع لينا. هي بيضة 4 بيضات، ده حلو جدا بالنسبة ان هي اول عش. الناس ما تستعجلش، ان شاء الله احنا هنهتم بيها بالفيتامينات المستوردة العش الجاي، وان شاء الله عدد البيض هيزيد. لكن كأول عش ليها تبيض 4 بيضات فده الى حد ما كويس جدا جدا لانها اول عش. الناس بقى كتير بتشتكي ان النتاية مثلا ما بتأكلش او الذكر ما بيأكلش الزغاليل بتاعته في بداية اول عش، لان بيبقى عدم خبرة للأنثى او عدم خبرة للزوج عموما، لانه ده اول عش ليه. فمتوقع ان انت تلاقي اي حاجة، متوقع ان انت تلاقي البيض فاضي،
نصبر عليهم. متوقع ان انت تلاقي ان النتاية ما بتاكلش الزغاليل، نصبر عليها. متوقع ان النتاية بتبيض عدد بيض قليل، ممكن تجيب بيضتين او 3 بيضات، نصبر عليها برضو. ونهتم العش الجاي بالفيتامينات، ونهتم ان احنا نحط لها الحاجات التغذية السليمة زي ما اتكلمنا في فيديوهات قبل كده، زي القمح المستنبت والبيض بالبقسماط والحاجات دي كلها، علشان ننشط المبيض بتاعها والفيتامين أ د 3 اهي. فالحمد لله، بفضل الله بفضل الله، هي جايبة 4 بيضات الحمد لله ما شاء الله، كلهم مخصبين زي ما انتوا شايفين كده. انا ما كشفتش عليهم، كان الايام اللي فاتت الجو برد جدا زي ما انتوا عارفين. فانا ما صراحة يعني ما رضيتش اخرج البيض علشان انا اكشف عليه او اشوفه مخصب ولا لا، فقلت اسيبها بظروفها. وانا هبقى اصور لكم فيديو ازاي نكشف على البيض المخصب ولا لا على زوج عصافير تاني باذن الله. فدوت اول زغلول طلع. انا المفروض كنت في نفس اليوم اللي انا متوقع ان النتاية اول بيضة هتفقس فيها، يعني مثلا هي كانت بيضة يوم بالظبط 1/2 زي ما انتوا شايفين كده في اول الفيديو. انا مفروض يوم 19/2 ابدا من الصبح بدري، ابدا ان انا اروح اشوف البيضة ديت فقست ولا لا، عشان ساعات ان النتاية من قلة خبرتها ما بتساعدش الزغلول ان هو يطلع. الزغلول عمال ينقر في البيضة، والزغلول خلاص تعب واجهد، فالنتاية مفروض تساعده، لا هي ما عندهاش خبرة عشان اول عيش، فممكن الزغلول يكبس ويموت جوه البيضة. فاحنا نهتم بالموضوع دوت كويس. واول بيضة بالذات نلاحظها ونأهدها فقست على خير الحمد لله، يبقى كده النتاية كويسة. او هي ممكن تكون ساعدت الزغلول، او الزغلول صحته كويسة طلع هو براحته ولوحده، فدي حاجة كويسة جدا. فاحنا اطمنا من الموضوع ده ان النتاية دلوقتي طلعت اول زغلول بسلام. بعد كده نسيب الفرخ اول لما يطلع، نسيبه كده 4 5 ساعات ونرجع نبص نشوف هل العصفور الذكر او النتاية اكلوه ولا لا. انا بفضل الله بصيت لقيت الحوصله مليانه بتاعه العصفور. هنجيب العصفور مع بعض دلوقتي، هنسمي الله كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم عشان تشوفوه واكل ما شاء الله تبارك الله اهو. بسم الله ما شاء الله، لا ما شاء الله، اللهم زد وبارك. زي ما انتوا شايفين كده العصفور واكل ما شاء الله عليه، الاهالي مأكلينه كويس تمام، وصحته كويسة، والعصفور دفيان مش سقعان، لأن النتاية ساعات بتركن العصفور في جنب العش كده وما بترقدش عليه ما بتدفيهوش، فده غلط. لازم ان احنا نأهد الموضوع ده. العصفور دفيان، العصفور واكل كويس ما شاء الله تبارك الله. الحاجة الصفرة ديت اسمها اللبة. اللبة ده بيبقى لبن العصفور. أول لما النتاية بتبدأ البيض بتاعها يفقس بتطلع السائل دوت، يعني العصارة بتاعة الأكل اللي هي بتاكله ده بيكون مهضوم هضم جامد جدا، بحيث ان هي تاكله اللبه دوت او لبن العصفور ده، لانه هو بيبقى دلوقتي ضعيف، ان هو ما عندوش لسه انزيمات تهضم الحبيبات الكبيره بتاع الاكل. ولذلك لو لاحظتوا ان لو العصافير عندك مثلا عصافير بيضه وطلعت زغلول كبير مثلا، واخر زغلول اللي هو الصغير دوت ما بيكونش فيه لبا كافي ان هي تاكله له، فبتاكله حبوب. وبتلاقي انت في العصافير الصغيره خالص تلاقي حبوب كده، والعصافير دي غالبا ما بتعيش لانها ما بتقدرش تهضم الحبيبات اللي هي الاكل ده. فده معلومه يعني كده انا كنت بلاحظها كتير جدا، واكيد انتوا بتلاحظوها برضو. فده ما شاء الله الزغلول اهوت بصحه كويسه جدا. هندخله بقى العش كده بسم الله الرحمن الرحيم. والبيض ما شاء الله برضو دافي بسم الله ما شاء الله تبارك الله، اللهم زد وبارك. طيب بالنسبة بقى للأكل والتحصين والحاجات دي كلها هنعمل إيه؟ بعد أسبوع بإذن الله هبدأ إن أنا أحط فلاجيل 3 نقط على المسقى لمدة 3 أيام كده، بحيث إن أنا برضو أطهر معدة الأهالي من اي ميكروب او طفيل ممكن يكون موجود في معدتهم، علشان العصافير الصغيره ما تموتش مننا. انا بقى هبدا اهتم بوجبه البيض بالبقسماط. لازم يا جماعه اهتم بوجبه البيض بالبقسماط على الاقل مرتين في الاسبوع. وبعد كده ممكن اقدم برضو قمح مستنبت مره في الاسبوع، او قمح منقوع حلو جدا جدا برضو ان هي هيساعد معاك. خلطه الاكل يا جماعه، خلطه الاكل هي لازم تكون غنيه بالفلارس والبلقم
والفلارس نسبته تكون عالية، علشان كله بروتين هيساعد ان الزغلول بتاعك يقوى كده ويكبر بطريقة صحية وسليمة. ابدا ان انا ما احطش اي فيتامينات في الميه خالص. هبدا احط الفيتامينات والاملاح المعدنيه اول لما الزغلول كده يشد حيله ويبقى عمره مثلا 14 15 يوم كده 20 يوم، ابدا ان انا احط الفيتامينات بتاعتي. الخضار ابدا احط الخضار بتاعي من عمر اسبوعين، مش قبل من كده يا جماعه. قبل كده هتلاقي العصفور بتاعك عنده اسهال هيحصل اتساخ للزغاليل وممكن يحصل لهم مرض معوي لا قدر الله، لان مهما غسلت الخضار برضو بيبقى في بعض الشوائب اللي ممكن تؤدي الى موت الزغاليل بتاعتك او ان هي يجي لهم اسهال، لان مناعتهم بتبقى ضعيفه ما بتقدرش تعمل الكلام دوت، وما عندهمش انزيمات هاضمه ان هي تهضم الحاجه ديت زي الالياف اللي بتبقى موجوده في الخضار زي الجزر والجرجير والحاجات دي كلها. فالحاجات دي كلها نبدا نقدمها لما الزغلول يكبر شويه وينشط كده ويبقى عمره مثلا 20 يوم 15 يوم كده يعني باذن الله. ف ما شاء الله يعني تبارك الله، الجوز دوت مفرحني جدا جدا وانا فرحان بيه ومبسوط منه. ما شاء الله النتاية طلعت حنينة، اكلت الزغاليل، اكلت اول زغلول احنا شفناها اهوت. ما شاء الله تبارك الله، يعني ربنا يبارك لصاحبهم. زي ما انتوا عارفين كده في الفيديوهات اللي قبل كده انتوا عارفين ان الذكر دوت وحتى القفص والمستلزمات دي كلها مش بتاعتنا، بتاعت حد يعني كان جايبه لنا الذكر دوت علشان احنا نجوزه، كانت نتايته القديمه ماتت فاحنا جوزناه ما شاء الله اهوت، والنتايه باضت وما شاء الله بدأ اول زغلول يطلع بفضل الله. يعني خير خير خير، وان شاء الله كده يكبروا الزغاليل على خير باذن الله ونشوف خيرهم، ونقول لصاحبنا بقى الف مبروك، العصافير بتاعتك اهيت باضت وفقست وماشيين معاك خطوه خطوه اهوت، وباذن الله يكبروا على خير وتاخدهم وتفرح بيهم. بس كده انا حبيت ان انا اشارككم بعض المعلومات اللي هي الخفيفه كده، ان الناس كلها بتسأل عليها اول لما الزغاليل تطلع اعمل ايه واتصرف ازاي معاهم. فده بعض المعلومات اللي خطرت على بالي وانا بفتح العش النهارده علشان اشوف الاخبار بتاعته ايه، فأس ولا لسه. يا رب يكون النهارده الفيديو عجبكم وقدرت تستفيد من المعلومات المهمه ديت. ولو عجبك الفيديو بقى ما تنساناش في اللايك والشير والاشتراك في القناه لو كنت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. وما تنساش المسابقه الشغاله، اعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.